السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي تعطلت عليكم باش نحط لكم هذا الفيديو، surtout Snapchat Family اللي كنت موعداهم que غادي نحطها لهم هاد السيمانة هادي. متفاعلين هذا باش ما يسدوناش les messages. كنت موعداكم باش غادي نحطها لكم هاد السيمانة هادي وما كانش خدني الوقت باش نحطها وباش نصغرها، حيت كنت deux fois باش جربت هاد الماسك هذا اللي دابا غادي تشوفوا. جربته، عطاني ال résultat زوينة في شعري كيف ما شفتوا. دابا شعري ما داير لا brushing لا plaque لا والو. هانتوما من تحت راه تاك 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 تاك، كاين الدريجات وراه باقي من الفوق. دايوغ عاد خصني ندير له les plaques نسترو. donc درتها deux fois وعجبتني ال résultat، وكل مرة كندير ingrédient زايد و ingrédient ناقص باش كنشوف ال résultat كي جات، وكنوريكم، كنشارككم معايا، كنقول لكم voilà شوفوا كي كان، شوفوا كي كان. surtout Snapchat Family كنهضر عليهم وقالوا لي والو والو نوضي ديري لنا هذا الفيديو. donc قلت pourquoi pas غادي ندير لكم هذا الفيديو وكنتمنى تعجبكم. انا كملوا معايا. حاجة غادي نحتاجو اللي هي كتكون عندنا في الكوزينه، bien sûr المايونيز هي اللي غادي نحتاجو كعضو اساسي عندنا في هذه الوصفة هذه اللي مهمة surtout بالنسبة للشعر اللي ناشف بزاف. après غادي نحتاج دانون yaourt nature. الا ما كانش عندك دانون مسوس تقدري تستعملي la crème fraîche، حتى هي بحالها بحالو، يعني كيعطيو نفس l'effet. après غادي نحتاجو بيضة، mais غادي ناخذ غير الصفر ديالها، ما غاديش ناخذ البيض ديالها، لان البيض ديالها غادي نديرو كماسك الوجهي اللي جد رائع بالنسبة للوجه. من بعد غادي نحتاج aussi la moutarde، ولكن ما غاديش نديرها معاهم، ما غاديش نخلطها معاهم، لان في الاول كنت déjà فاش جربتها خلطتها معاهم، وقلت هاد المرة هذه الا ما نخلطهاش معاهم غادي نديرها بوحدها باش نشوف الفرق ما بيناتهم. donc هذا غادي نخليه حتى l'après. غادي ناخذ انا باش كيجيني ساهل كناخذ هاد ال mixeur هذا ديال باش كنطحنوا هاد الروبو، كيجيني ساهل فاش كنخلط مع هاد الخليط كامل، كيجيني بحال اللي كينسجم مزيان، ماشي بحال فاش كنخلطو بالخلاط ديال اليد. بالنسبة للبيضه كما قلت لكم غادي نفرقها، ماشي ترس، غادي نفرقها حيت انا محتاجه غير الصفر والبيض خلاص غادي نديرو لوجهي، ما غاديش نلاوحو bien sûr. والمايونيز غادي ندير جوج ديال المعالق. درت vraiment معالق كبارين. من بعد غادي ناخذ ال beurre de karité اللي هي هكا باقا ما دايباش، غادي نقطع منها النص، غير النص غادي نقطعو وغادي نزيد ندوبو مع l'huile de coco اللي حتى هو كي hydrater بزاف الشعر وزوين بزاف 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 للشعر. donc انا عندي هاد l'huile de coco هذا اللي كناخذو من Action، soin huile hydratant اللي تا هو وفقني بزاف شعري من بعد الصباغه، لاحظت بزاف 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 ديال الفرق عاونوا، لان des fois كاع ما كنبغيش ندير هاد الماسكات هادو، كنديرو غير هو كيجيني كافي، حسيت بالفرق. donc غادي ناخذو هو، غادي ندير واحد الكمية منه. donc درت منه واحد الكمية، يعني نقولوا جوج ديال المعالق حتى هو ديال هذا. ولا ما عندكمش هذا كافي ديروا اي ماسك ولا اي après-shampoing عندكم كيوافقكم وكيجيكم زوين بالنسبة للشعر ديالكم. انا quand même غادي نزيد واحد الكمية اخرى ديال هاد aussi، حيت انا هو اللي كيوافقني وكيجيني كي hydrater لي شعري وكيخليه ليا زوين بزاف بزاف. ديما كنقول لكم que en ce moment كنغسل ديما بهاد aussi كيجيني زوين. غادي نزيد حتى هو منه واحد الكمية، يعني تقريبا معلقه، قربت نساليه على هاد الشكل هكا. وتقدروا ديروا اي ماسك عندكم، اي ماسك تعقلوا. الا كنت déjà وريت لكم شحال هادي، كنت قلت لكم في انستغرام باللي كاينه واحد داك الماسك بيليس، الطريقة اللي كندير به كماسك بنفس الطريقة، يعني كنخلط مايونيز وهادي. تقدروا ديروا هذاك الماسك بالنسبة للبنات اللي كانوا قالوا لي شحال فوقاش ديريها لنا وما درتها لكمش، لانني فاش كنت في المغرب كنت ساليتو vraiment، كنت كليتو، فاش جيت لفرنسا ما لقيتوش داكشي. باش دابا تفكرت وقلت دابا غادي ندوز، غادي ناخذ هاد الزيت هادي، غادي الزيت ديال l'huile de ricin، زيت الخروع. انا كناخذها ديما من هاد Aromazone، كتجيني مزيانه، لان هادوك اللي كناخذ عند العطار كيجيوني مغشوشين، ديما كنلقاهم كيجيوني ماشي هما هادوك. donc je préfère ديما كناخذ من هاد le site هذا. غادي ندير عليه معلقه. بالنسبة لي ما بغاتش شعرها يزيد يكثر، ما كاينلاش ديريه، يعني تقدروا تفاداو هذا. هذا بالنسبة اللي بغات شعرها يزيد يطول ويقوى لها. انا كنت غادي ناخذ هاد الزيت ديال الجليسيرين اللي كنعاود لكم عليها، ديما زوينة لا بالنسبة للوجه ولا بالنسبة للشعر، حتى هي كذلك زوينة بزاف كت hydrater. غادي نحاول ناخذ علين معلقه، يعني عينك ميزانك. voilà، غادي ندوز نخلط ما بين زيت السمسم وزيت شجرة الشاي، وتقدروا ديروا البنات اي زيت كتوافقكم الشعر ولا اي زيت كتجيكم مزيانه تقدروا تخلطوها. دابا غادي نقول لكم هاد الزيت هادي، انا درت زيت الشيا اللي كنت déjà هضرت لكم عليها، اللي كنت كناكل. غادي نزيد نهضر لكم عليها واخا راني déjà حاطه لكم واحد الفيديو. donc صغبتها fait maison، درتها راسي، رقتها، صغبتها. ولا ما عندكمش تقدروا ديروا زيت البلدية في البلاصة ديال هادي. donc حتى هي غادي ندير منها معلقه. و après عاوتاني هاد الزيت هادي اللي حتى هي مصغباها بيدي، اللي فايته حتى هي دايرة لكم فيديو، اللي كتقوي الشعر وكتمنعو يتساقط، اللي فيها بزاف ديال العشوب مهمين بزاف للشعر. غادي نخلي لكم le lien ديالها حتى تدخلوا تشوفوها. حتى هي كذلك كنزيدها في هذا الخليط، غادي ندير منها حتى هي. كنضيف حتى هاد l'huile هادي ديال لوريال نتاع huile extraordinaire. هاد السيروم كنديرو في التالي، ووليت كنديرو en ce moment حتى في الماسكات، حيت هو خاص بالنسبة للشعر الملون. كندير عليه شي 7 ديال petites cuillères هكا، هي هذيك باش كتجيني معلقه. donc هذا حتى هو كنغلط. واخر حاجة كنضيفها هي هاد le vitamine E كنديرو. mais دابا انا هاد vitamine E هذا تيعصبني، هادو اللي كيكونوا على هاد الشكل هكا. je préfère هادوك les capsules دغيا غير كتقبيهم كيخرجوا، لان une fois دابا هذا كنتسناه باش يقطر تنبقى جالسة نيت. donc غادي ندير واحد quelques gouttes، غادي ن rajouter هم مع هاد الخليط هذا. دابا خصني من بعد ما كنخلي ال beurre de karité يذوب هي والزيت ديال الكوك غير في bain-marie كيف ما كتشوفوا دابا، عاد نخليها تبرد. حتى كتبرد عاد كنضيفها على الخليط ونطحنهم كاملين. صافي، دابا غادي نخلط كاع جميع العناصر. ماسك تيعجبني نفزك شعري، donc شنو كندير باش هكا الماسك فاش نديرو من فاش نجبد الزغبه ديال الشعر، فاش نبغي نخدمها بحال شكل الترطيبه، ما نزيدش نهرس الزغبه ديال الشعر، يعني كنفزكها غير واحد شويه، ماشي كنفزكها بزاف، mais غير واحد شوية كنفزكها فاش ندير الماسك وندهن، ما نجرش الزغبه، ما تكونش ناشفة ونجرها ونصدق مهرساها. كندير شوية ديال الماء هاد القريعات اللي تيكونوا على هاد الشكل هكا، اي قرعه عندك، وكنخلطها مع شوية ديال الخل ديال التفاح، quelques gouttes، وهكا كنخلطهم على هاد الشكل هكا وكنبدا كنرشها للشعر ديالي. donc اول حاجة قبل من appliquer هذاك le spray لشعري كنمشطو. انا ديما قلت لكم كناخذ هاد les brosses هادو اللي كيكونوا ديال الخشب والسنان ديالهم شوية واسعين، يعني كنحاول نشوف واش راه مسلك قبل ما ندير الماسك، حيت فاش غادي ندير الماسك ما غاداش نسلكو. après تناخذ هذا وتنبدا نفزك على هاد الطريقة هذه غير شوية قبل ما غادي نبدا ندير الماسك. ليا que شعري شافوه بدا كيطوال. oui، شعري راه بدا كيطوال، au moins زاد لي هاد الشيء. الا لاحظتوا في الفيديو اللي دازو غادي نستعمل الموطارد، يعني الا عندك الزيت ديال الموطارد مزيانه، ولا عندك الموطارد هذه حتى هي مزيانه. دابا انا غادي نستعمل هذه حيت مازال ما شريت الزيت. Comme بديت كنجرب هذه ولقيتها déjà عطاتني l'effet، قلت pourquoi pas حتى هي غادي ناخذ نديرها. بالنسبة باللغة العربية هو سميتو الخردل. بالنسبة للبنات اللي معنا كيقولوا لي قولي، ما كيفهموش بزاف الكلمات. الخردل هو فيه ثلاثة ديال الانواع، كاين ثلاثة ديال البذور، كاين البذور الصفراء والبذور هذه الكحله والبذور الاخرى ما عقلتش عليها. donc انا بالنسبة ليا استعملت هاد البذرة هذه، البذور السوداء هي اللي غادي نستعمل. وبالنسبة اللي يقول لي علاش كيليق مزيان، علاش كيليق هاد الموطارد، هو تينشط الدورة الدموية للراس، كيعاونها، كيحاول تنشيطها، وهذا فاش كتنشط الدورة الدموية كيحاول الشعر ينمو بطريقة اسرع وطريقه زوينه. وثاني حاجة هو زوين الزيت ديال الخردل، هو زوين بزاف بالنسبة للشيب المبكر، بالنسبة للناس اللي كيعانيو من داك الشيب المبكر تقدروا تستعملوه كزيت هكا غادي ينفع. شعري كامل مزيان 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 مزيان، دلويتو كامل بالسلوفان وغادي نخليه. دابا غادي نخليه المرة الاولى فاش درت هذا الماسك هذا كنت خليته ساعة ونص ديال المكانه. من المرة الثانية فاش درتو عاوتاني هذا الماسك، حيت هذه ثالث مرة كنديرو، زعما ثانية مرة درتو كنت خليته 4 ديال السوايع، يعني شعري شرب مزيان دوك الزيوتات وت hydrata ليه مزيان مزيان مزيان. دابا غادي نخليه شحال ما قديت، يعني 4 سوايع 3 سوايع، غادي نشوف. الا قديت نخليه اكثر بعدا من ساعه، نحاول نخليه واحد ساعتين. هذاك الماسك، هذاك البيض ديال البيض اللي كنت وريت لكم، طربته، كيطلع بحال هكا على هذا الشكل هكا، وغادي نحاول دابا ن appliquer ه في الوجه. نسيت واحد الحاجة جد مهمه. donc من بعد ما appliquيت الماسك اللي كنت قلت لكم تاع البيض ديال البيض، هو تيت appliqua على هذا الشكل هكا. بغيت نقول لكم بالنسبة للموتارد، اللي عندها مشكل ديال الفروه ديال الراس ولا اللي عندها مشكل ديال الحكة وداكشي، من الاحسن ما ديريهاش هكا باش ما تسببلكش في شي مشكل اخر، لانها هي سخونة وفاش كديريه اصلا كتهيج لك الشعر وكتحاول تدور الدورة الدموية مزيان تخدمها. donc بالسخونيه كتجيك الحكة déjà بهذا الماسك هذا. يعني انت الا كان عندك مشكل اصلا في الراس، في الفروه ديال الراس ديالك، كنصحك ما تستعمليش هذه الوصفة. واحد الحاجة عاوتاني، واحد الملاحظة يلاه لاحظتها، que ma globe thyroïde خارجه لي بزاف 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 بزاف، surtout في التريكو اللي كنت لابسه البارح باش درت لكم الماسك، كانت باينة vraiment بزاف. سمحوا لي ما رديتلهاش البال، وكنتمنى ما يكونش زعما شي تعاليق على بالنسبة ديال ma globe thyroïde. mais زعما المهم ما تردولهاش البال، ردوا البال بزاف الوصفة اللي انا حاطه لكم، وكنتمنى الفيديو تعجبكم. et donc voilà، une fois من بعد ما غسلتو، الشامبوان اللي استعملت فاش غسلتو، استعملت هذا ديال تيموتي اللي كنت مصغبه فيه البصله من الداخل. الفيديو غادي نحطها لكم. المهم انا كندير فيه البصله، بالنسبة لكم ولا احمر حيت البصله الحمراء هي اللي كنستعمل. الفيديو راني déjà دايرة، غادي نحطها لكم في لتحت في صندوق الوصف. وغسلت بهذا الشامبو، ما غسلتش ب shampoo spécial pour les cheveux colorés وداك الشيء. قلت غادي نجرب هذا الشامبو هذا ديال دوب، حيت هذا normalement خديته لتسنيم، فاش غسلت لها به عجبني وعجبتني الريحة ديالو، عجبني شعرها كي كنخرج، شدتني الغيرة بدنا شي شويه. donc كنت جربته حتى انا، عجبني بزاف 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 بزاف. و en plus de ça ما فيه لا سيليكون لا بارابين، يعني شي حاجة اللي مزيانه للشعر. بالنسبة لشعري، une fois après فاش غسلته وساليت، درت له باتشا، فرقتو على جوج وجمعتو، درت له باتشا، الليل كامل بات بالباتشا. الصباح voilà فاش حليتو، مهم شوية من هنا، هو d'ailleurs مازال فازق هنايا، parfait، parce que انا فاش كندير باتشا كنجبد مزيان الشعر باش في الصباح فاش كتحليها كيخصك ديري باتشا مزيان. فاش الا سرحتي الشعر مزيان راه كيخرج لك مزيان، الا ما طلقتي شعرك مزيان bien sûr شعرك ما تيخرجش مزيان. كما قلت لكم، فاش كنطلق باتشا تخرج ليا مزيان. بقى ليا مشكل غير في هاد les pointes، ما كنبغيش نكثر بزاف ديال النقاط، حيت فاش كندورها انا هكا، des fois كندورها، des fois كنديرها مخدومة على هاد الجهه. فاش كندورها ما كنبغيش نكثر المقابط باش الناس في راحتي ما يديرونجيونيش. Donc هاد les pointes هادو اللي مخرجوليش شي شوية كما كتشوفوا، شوية هكا، mais sinon le résultat il est top في هاد الماسك. كنتمنى تجربوها البنات وتقولوا لي. وكما قلت لكم، فاش كنت درتو، سمحوا لي، فاش كنت درتو هاد الماسك بالبنان كانت خرجت لي ال résultat احسن بزاف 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 بزاف، زعما على بلا بنان. هادشي اللي لاحظت فيها، كنتمنى نتوما ديروا فيها البنان. حبيباتي ما نطولش عليكم، déjà الفيديو راني طولت عليكم. كنتمنى هاد الفيديو عجبتكم، وما تنساوش ديروا like الا عجبتكم، و je vous aime. سلامه.